شوفوا، حتى ربي كيعلمنا أننا نسولو ونسمعوا لبعضياتنا. اثنان، الأنبياء داروا الهدرة مع الناس. سيدنا إبراهيم عليه السلام تشاور وهدر مع الناس اللي كانوا كيعبدوا الكواكب والنجوم باش يوريهم أن الله هو الخالق الحقيقي. سيدنا موسى عليه السلام هدر مع فرعون الملك الظالم باش يدعيه لله ويوريه طريق الخير. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كان ديما كيهضر مع الناس بطريقة زوينة باش يشرح لهم الدين. هادشي كيعني أن الهضرة ماشي غير مع صحابنا اللي متفقين معانا، ولكن حتى مع الناس اللي مختلفين معانا. علاش الهضرة مهمة لينا؟ باش نربحو صحاب جداد. ملي كنهضروا مع شي واحد من بلاصة أخرى، مثلا من مدينة أو دولة أخرى، كنتعلموا عليه وعلى تقاليده، وهكا كيولي عندنا صحاب بزاف. باش نفهمو مزيان، فاش شي واحد كيشرح لينا شي حاجة ما فهمناهاش، الهضرة كتخلينا نفهمو الأفكار ديالو ونشوفو.